نحن في شهر رمضان المبارك، لا يوجد عندنا أي شيء من مقومات الحياة، لا يوجد عندنا طعام، لا يوجد عندنا ماء، لا يوجد عندنا مستشفيات، لا يوجد عندنا تعليم. بنطالب من أحرار العالم أن ينظروا إلينا بعين الاعتبار وأن يكونوا رحماء على أهلهم في غزة وفي فلسطين أجمع. واليوم احنا خرجنا من مدينة بيت لاهي صمود وتحدي لنقول للعالم انه احنا بدنا نعيش بسلام، انه احنا ضد الحروب، احنا ناس نريد ان نعيش كباقي شعوب العالم. نحن في شهر رمضان المبارك، لا يوجد عندنا أي شيء من مقومات الحياة، لا يوجد عندنا طعام، لا يوجد عندنا ماء، لا يوجد عندنا مستشفيات، لا يوجد عندنا تعليم. بنطالب من أحرار العالم أن ينظروا إلينا بعين الاعتبار وأن يكونوا رحماء على أهلهم في غزة وفي فلسطين أجمع. واليوم احنا خرجنا من مدينة بيت لاهي صمود وتحدي لنقول للعالم انه احنا بدنا نعيش بسلام، انه احنا ضد الحروب، احنا ناس نريد ان نعيش كباقي شعوب العالم.